السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون البطل؟ زين الحمد لله. اسمك يا بطل؟ اسمي احمد. احمد، صار لك شقد تتمرن؟ تقريبا اسبوع. تعال ارجع. قد الفترة قلت تدربت؟ اسبوعين. جيد يا بطل، استمر، راد لك بس استمرار. ونشوف المتابعين هم رأيهم شو يقولون. تحياتنا لك، باي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الحلوة؟ زين. شو اسمك؟ اسو. اسو، صار ايش قد تدربين؟ تقريبا اسبوعين. انت مصوريك قبل فترة من كنتي اول يومين ثلاثة صح؟ هسه صار لك ايش قد الفترة؟ تقريبا اسبوعين. هم اسبوعين. تمام. شوفينه مشيت شلون صار. بس استمرار حتى تتعلمين حركات، قفز، مشي اسرع. تمام، شكرا، باي باي اسو.